السلام عليكم. السلام. دوزيام بارتي الثانية. اي شكون قبيله في البارتي بربي تفرجوا فيه في البارتي الاولانيه كيفاش حاب يوريكم الانتريور قبل نعمل البارتي انتريور. ماكش كيوريو في الكهرباء كيما هكا باش تشوف الكوافر. سيرتو اللي هي 4 متر و20 معناها وتراها هكا تحسها تقول ما فيهاش كوفر معناتها كي باش نحل مش تلقى حتى شيء. ايبا طلع فيها كوفر. خلينا نوريهم المفتاح قبل كل شيء. دونك نوريهم المفتاح. تو هذا شنو نقول لك فيه المفتاح ودير تحسوا جينيراليست شوي نو؟ اي هكا ولا؟ احنا نقولوا الحق راه. مالناش باش نعملوا لهم باش نقول لهم غيرهم باش يشوفوها في الدنيا. هذاك هو اسم المفتاح دونك ذولي كانوا جينيراليست. جينيراليست جوست ودي في بلاصه هاي ودي كهو. هذه هي اللي تقول الوحيده اللي هي ودي. فوالا دونك عندي بالطبيعه فيغوياج وبطبيعه الامر عندك الكوفر عنده فازه حلوه برشا في السيجمون هذايا اللي هي شنو؟ ايون الكتريك. فوالا دونك انت هنا عندك بالطبيعه ما يتحلش مش عاملينه نتاع هكا اما جوست كي تقعد هكا. فوالا دونك 405 لترات. 405 وهي 420 يجي ايهاب خليه مشوار 420 مش 420. اما شنو كيفاش يكبر اون فيت. تو احنا نشوفوا هنا الديتاي عندنا هنا اكليراج ليد هنا ليد كمان عندي هنا كل شيء اللي بيان فيني كله تري بيان. معناتها هي شفت هنا عندي لي سونغل نتاع لاغيماج كلهم موجودين معمولين بسيريو كبير برشا. لا سان كوفر نتاع كهرباء بريميوم ما فيهاش كلام معناتها. صحيت تبدا معناتها تحسوا صحيح بالرسمي. فهمت. ايوا توا عندنا استيوس. اولا ساعه اوزش عاملين هنا لي جوم هذوما كي باش تخرج انت اي حاجه هاك القوم هذاك يشد تخرجها حاجه على اساس ما فماش غوت سكور ولا بصفه عامه. سواء بالكش عندي مخبي حويجات هنا تنجم تشد غاديك تنجم تحط حاجه ثانيه. وعندك حاجه اخرى قويه برشا. هو هذايا ينو بيرمي باش نكون عندنا ان بلانشي بلا. طبعا اللي كنوريوها من قبل هذاك هو هذا فيه لوتياج كامل فيه الكريك وفيه المفاتح وكل شيء. ولهنا العجله قالت بيزار شويه الديمونسيون نتاعها ولا هي شفت 125 70 بار 19. وكيفاش تعمل الكهرباء تبدا عامله كي معناها لازمها ايكواسيون ماتيماتيك. والله ذي قويه برشا. اما اي بحق معناها لازمنا نشوفوها شنو حكايه. وشنو الضوء هوني ضوء متعدي؟ اي ما خاطر عندك هنا اونبلي زعما. اي اونبلي صغرون اي سامون فما بتيت اونبلي للسونو. باهي ابار هذاك شنو نجم نعمل كان نحب انا كوفر غارق. النجم الناحيه هذه ناحيه تتنحى ناحيه كومبليتمون قعد تقربش في الجراج ويهبط هو بكله. معناها هنا حاضر نجم نهبط بها هي الكل بيسك العجله هي اللوطه. دونك النجم نهبطوا دونك جوست هذاك يقلق هكا. اي فهمت. المولور هذيك الكل تنجم تنحيها فهمت وتحط الكريك وكل تشري له هكا ساكوش هي موجوده هي ساكوش بطبيعتها نجموا نشيو ساكوش كيما سبق الخير وتنحي جمله تحيت وتخلي كان العجله وتصرف من بعد فهمت وتربح هكاك اون تيغا. علاش قلت لي انت 405 420 فهمت على الحكايه هذيا اون فيت باش تربحوا. والله اما اللي تري كوريكت الكوفر بالنسبه لكبر الكهرباء فريمون ماني اغصب فوق الموين تو يتسمى هذا. اي 405 برشا راهو معناها فهمت. بعد باش نعمل باش نحل انا توا باش نشوفوا البلانشي بلا برا ترى عامل نازله وسط. فوالا هذا اللي يهمنا هو بلانشي بلا فوالا في الزوز. حتى هذايا زاد باش نهبطوا باش تراو احنا ما تعرفوا ديما مباشر. فوالا تك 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 اوب سي بطبيعه الامر بعد تنجم تنحي التشكيله الكل وصباح على خير باي باي. فوالا نجم تنسى حاجاتك. فوالا والله هكا كيفاش اون سيتادين اس يو في بريميوم. شوف كيفاش تنجم تردها يوتيل هكا ولا باهي برا نرجعوه هو داير اون بليس اوزر عاملينه كيفاش يرجع وحده قد ساهل نجم تحط هكا تك تك تك. احنا حكيت هذوما بتيت اون ساتارد با دوسو اما ساعات تجي باش ترجع توحل تجي باش ترجع تقول لي ندري كيفاش كان راكب. اما وشوف هذا هنا ربي يقرب بها اليوم هنا كيفاش التريونجل المره ذي ما تنحاش الكل اون فيت تهبط. مش تنحيها وتهبطها باش ما تضيعلكش. فوالا هو عندك التريونجل موجود وديما مخبي خير من اللي نشوفوه اكسبوزي. ديما مخبي خير. نزيد نوريو الريغلاج نتاع الايون. ورينا لاستيوس اللي حكينا عليها قبيل صبري. دونك الايون باغ اكزومبل انا عندي جراج زاد شويه على اللوتور نتاع الكهرباء
الجراج نتاعي معناتها اوترومون دي كان باش نحل يضرب في السقف فوالا كان باش نحل في الماكسيموم يضرب في السقف. شنو نعمل انا نجي هوني باغ اكزومبل هذا لوتور ماكسيمال نتاعي نقعد نازل 5 سكوند تسجلوا الكهرباء تعمل ان بتي اي ان بتي بي تو كي تهبط لا تو هاو جوست شنو نوري فوالا تو باش توقف فين وقفت انا ماهيش تطلع ماكسيموم حفظت الواحد اون بلوس شفت اللي تعمل فيه انت هنا اون فيت باش تعمل زاد حتى هنا داكور هاي تكنولوجيا لا اون تيرم دو كابلاج وكل راهم معناها نيفو اخر معناها بالطبيعه ثم فيها لا كاميرا هوني يضخموها البلاك اكتواتور بارونتيز مضخمين طلبوا متابعينا قالوا بربي عملوا لنا البلاك عملنا لهم البلاك باهي نمشيو نعملوا تويكا نشوفوا هبط خويا سكر على روحك هاي حيتبرد طلع صبري هاي خلينا نشوفوا هاي فازي هاي فوالا طلعنا هلا بسم الله فوالا هاي سكر لك الباب خلينا نشوفوا الاجواء هاي شنو القاعده تحس روحك سوريلفي شوي ديجا بوان الاولاني لا روت تري فيزيبل بالنسبه للعباد اللي يتقلقوا في ثنيه طويله كي يطلعوا للتالي ويحبوا يشوفوا الكياس وكل سي فيزيبيليتي بارفيت لوتور للسقف بالنسبه لي انا متر 82 سافا متر 87 88 يولي بتاتر قد لابسونس داكودوار بون سي با اون روتيير ولا واحد تاع صغار هي صارت تاع صغار تاع صغار تونيل كيف هوني قلب موجود الساقين بون هاي خاطر ما تنجم تكون زاد اون فيرسيون كاتروموتريس اكزاكتومون اما هنا نشوف حاجه انه كيفاش يزون كروزي الكرسي كيفاش انت قاعد فهمت بربي قاعد بكدا البارتي اللي قاعد فيها انا مرتاحه مش بوست في الوسط لا بالطبيعه ديما الوسطاني في ودي هذا جدولي ديسان جديد نتاع نتاع البونكيت نتاع الكرسي ذول جديد هذولك اللي هو كاينو لافابل ولا حاجه كيما كي ولا السونس هذاك تحسوا لافابل ماهوش خاطر كهرباء موجهه كوميم البتيت فامي ولا حاجه كيما هكا باهي ثما شومونيير فماش بوانيير فماش شومونيير في اس لاين انا قاعد مستغرب شويه معناتها الحكايه هذوما بون بوانيير بتاتخ ما عندهاش علاقه مع الاس لاين تابع الكونفيغوراسيون نتاع الكهرباء بصفه عامه فينيسيون البلاستيكات كونتر بورت وكل شنو هو قولك جو ماتوندي با كاليتي هذه حق معناتها خير شويه في بالي خير في بالي خير جوست عندهم هما ان بتي ريفيتمون هونيا اللي هو موسي شويه صحيح سي تري بيان في très très bien fait. La partie la plus importante باش تحط عليها يدك elle est très confortable. اما la partie perçue اللي هي entre guillemets ne sert à rien juste contre-port هذيك je pense ماهيش معموله معناتها بريميوم بالكدا فهمت ماهيش توجههم في الجروب فولكسفاجن الكل في الحكايه هذيا درا شنو الحكايه اللي يخيروا انه يمشيوا فيغ حاجات كيما هكايا في البلاستيك وكل خاطر قبل كانوا هما راهو سي لي زينيسياتور نتاع في البولو عام 2000 تابلو دو بور موسيقى نحكيو معناها تصور انت معناها من بعد تحس كاين ثم اون ريغريسيون في الحكايه هذيا من بعد في الوسط هذايا ما نعرفش فيها ايغاتور ولا شارج ولا واحد باور يو اس بي ولا تيب سي ان توكا هوني معنا لهذا لهذا حتى شيء ما حتى شيء فوالا دون ان فيت في لاكودوار ثم واحد تنوريوها بعد شويه ثم سينون لا فينيسيون بالحق اما انا تو قاعد تالي سو كي مامبرسيون ان بو هو الخشن نتاع الكرسي والغومبوراج نتاعو ريتو كيفاش خشين بالكدا معمول ظاهري اللي تخي كونفورتابل السياج افون مرتاحين من بعد الفوق عندنا ليكليراج ليد ميزانين لي لامب مس لي لامب مغطين صخايب ترجو خاطر قدام ثم فازه اخرى تنقول لك علاش صخايب كنت تاع الطياره تنجم تدورهم ايزوفيكس بطبيعه الامر وي فما بارلور الفوق علاش كان ريتو علاش جو جو سيبوز فيها السيستيم سونور تاعها باهي معناتها فيها اون بون باهي ديتاي هاو هنا زاده نعرفوا في حاجات ونشوفوا لا فينيسيون بالحق كما كنا نقول بالحق حاجه مهمه برشا باهي برا نمشيو نقدموا قدام تويكا نشوفوا لي ديتاي هنا او نيفو نتاع الباب زاده هنا قداش الجوانتور كيفاش هنا وحده اثنين ثلاثه على جوان في البيبان
معناها كمان باهي. دونك هنا الكونتر بورت قدام ولي في نفس النيفو، جوست هنا يتبدل التكستور او نيفو تاع الكونتر بورت، نفس الديسان. هنا سي ليجيرمون موسي. هوني نشوفوا شويه اللي هو سي هناك نجموا نعملوا كله كروميم، ظاهر ما حبوش، حبوا يكون في الديزاين تاع البيرسوناليزاسيون، خاطر ما نساوش اللي هو يشبه ياسر لذا. فوالا ذاك الواحد. وعندك لامبيونس الكرسي هنا اللي ريغلابل اون اوتور باساجي زاده افيك ان ديسان بالحق اللي هو بيان كروزي لي سيج، بيان كروزي تري بيان ديسيني. فوالا باهي. ورينا الباب من الشارع الاخرى شنو هما لي ديتاي. Alors, بالنسبه للبورت كوندكتور on a tout ce qu'il faut. عندنا فيروياج تاع البيبان، عندنا لوفيرتور نتاع الايون الكتريك حتى من هوني، لي كات فيتر الكتريك نتاعنا، الفيروياج نتاع لي فيتر اريير، والريغلاج تاع الريتروفيزور avec possibilité de rabattre من هوني ولا تحطو en position chauffant. Bien sûr électrique, rabattable ou chauffant. Comme la plupart des produits VAG. والريغلاج كيفاش الريغلاج؟ تاع لي سياج وكل غادي كل لي سياج عندي الريغلاج en hauteur manuel. ريغلاج en hauteur manuel. ما نعرفش اسكو اسلاين ما فيهاش ولا كونفيغوراسيون سبيسيفيك لينا احنا. مي انا نعرف في الاودي الاكثريه او موان يحط لك لومبير الكتريك. ان بلو سي او موان يحط لك لومبير الكتريك، وتنجم حتى تكون في الفينيسيون تري دو كان. اكزاكتومون. شنو اخر؟ باهي خلينا نمشيو توا لي ديتاي، نشوفوا هنا في الوسط ترى اش عندنا. دونك هنا او نيفو سنترال كونسول سنترال مزيانه برشا avec des boutons de bonne facture. كيف البواط زاد عندنا كيف سيرتي تو سون لا كاليتي. هوني فما حاجات يرجعوك الاودي راه زايد معناتها. دونك باش نطلع هنا باش نكملوا نحكيو على الوسطاني. ايوا شوف التابلو دو بور الكل. اسمع لي سياج سون تري انفلوبون حقيقه بلا ربي. هذوما في لي فيراج نتصورهم مرتاحين برشا الكراسي، ما كي تاخذ دوره هكا بالقوي ولا كود فولون بدنك يقعد مشدود بالكدا. اكزاكتومون. باهي عندنا نشوفوا هنا كيفاش عملوه سيرتي. حاجه عجبت ايهاب برشا قبيليك، قال لي هذوما زعما مش يصلحوا. تحللوا تسكير هذوما يحلوا ساكروا، هذوما في الغسيلاج هذول اللي يتبدلوا شويه ما كانوش الكاليتي نتاعهم. عم اسمع التكتيك نتاعو والله اودي تكتيك تاع مونتر سويس صحيح. اي معناها حاجه باهيه، خدمه باهيه ان توكا جلوبالمون. عندك حاجه اخرى هنا، ايوا عندنا هنا اودي، وعندك حاجه اخرى اللي هي من بعد تولي كواترو. خلي لك البلاصه نتاع كواترو، علاش تكفيك باش تكتبها هوني ولا لا؟ كواترو وقتها يجي السيد هذا جبته. شكون هذا؟ هذاك السيد الممثل نتاع كواترو، سي لو لوغو تاع لومبليم نتاع كواترو. هاكا معناها نجمو تشريوه، يظل لي سومو 30,000 ولا حاجه كيما هكا. لا عندك تشري كو دو يعطيك بلاش. نورمالمون اطلبوه برا يقولوا لهم اللي يشري كهرباء كيما هذا يقولوا اعطينا هذا. كل حب الوزغه هذيك. فوالا الوزغه هذيا، حتى كان ماشي كواترو اما هاي شاده مع الحيط غاديك. باهي نشوفوا هنا ما خرجناش برشا من لي ستاندار نتاع اودي. هاي اودي تحس لا فينيسيون كاليتي الفلس. هاي دنيتنا كل باهيه هنا. سي بيان في صغرون. افيكاس. بوان دو ارغونوميك اودي راهو ما عندك ما تحسن لها معناتها. ما فما روز كيفاش الفكاي هوني، كيفاش البوطون تاع الفوليوم اللي كنتي معناتها. على خاطر انا عندي هوني دونك باش نحط البوطون هوني نخسر بلاصه نتاع كوموند. هنا رغم اللي قبل كانوا برشا قعدوا برشا وقت باش عملوا توسكي يو اس بي وكل. هنا ديجا عندي يو اس بي نيميرو 1 وثم اليو اس بي نيميرو 2 اللي هو موجود في لاكودوار. دونك سي لو ميم تروك. اما هنا كيما حكيت انت سابق قبيله على البواط هنا كيفاش سي دو الالومنيوم بروسي اللي هو يطيح فك اللومينوزيتي الكبيره نتاع البريونس. ما حاجتنيش برشا بريونس معناها اسكش مخدومه. لا وين فو معناتها مشكل اللي بحذا بعضه هوني تنحكيو من بعد خاطر ان فيت اون اي بلو سور لي بواط automatique DSG. هنا on est sur une boîte automatique 8 rapports Aisin
هنا علاش عايزين خاطر فات الموتور محطوط بالعرض دونك خاطر سينون راه ولا زاداف خاطر كي يحطوا موتورات بالطول يستعملوا لي بوات زاداف اللي هما موجودين حتى بي ام دبليو وكل دونك هنا سينون لي كوموند كيما حكيت انت صبري قبيله الكل هنا كاليتاتيف على لمن يتساءل على البوطون هذايا علاش انا جبت على البوات باش نرجع لك هذايا بايته على خاطر دي اس جي قبل كان يستحق للوتوهولت دونك لقاو رواحهم كي بدلوا البواطه انه البلاصه قاعده فيها حتى شيء انتقل مشى على روحه اما بوان فيو ارغونوميك هذه بتتخ اون روتري شويه انا توا نسوق باش توخر يدك التالي ما عملوها للباساجي ولا واحد يدو قصيره فوالا هاكا الانترفاس مينيماليست على الاخر مينيماليست ديجا ما فيهاش اندرويد اوتو ابل كار بلاي باقي اودي تكبس في الحكايه هذو نقول لك حاجه اودي راهي معروفه الجروب لي اوبسيون غاليين ولازم تكون ذكي في الكونفيغوراسيون باش خاطر سينون فا تكوتي معناتها لي زو دو لا تيت كيما خلاو فوالا معروفه بلا ليست دي زيكيبمون انترمينابل ياسر عندهم اوبسيون لازم نكون مهف في الاختيار في الكونفيغ هنا كان نطلعوا باغ اكزومبل الفيكول نشوفوا نلقاو انه حتى افيكتاسيون تاع توش فولون تبو لو بيرسوناليزي عندك حاجات اللي باش تعملهم بعديك عندك ليكليراج اكستيريور هنا تحسوا هو بيدو ما فيش برشا ماهوش فيش برشا فار كوموند اوتوماتيك اكتيفاسيون باش تشوف هنا اسيستون فو دو روت هاو يلي اكتيفي هنا باش خاطر ينجم يتفاعل مع الجماهير دونك سينون زيد نرجعوا باك اخرى هنا فيروياج سنتراليزي باش تشوف شنو تحل وشنو ما تحلش فوالا Bon, l'utilisation نتاعو سهله باغ كونتر il n'est pas riche en options ناقص تحسه معناتها طلع معناها كي تشوف هذه بلاي ليست نتاع سي زكريا فوالا شارل أزنافور ما قديم انا في شارل أزنافور سينون كما قلنا شفت هو توا اوني سور لو سيستيم ام ام اي راهو معناها اللي هو معناها ينجم يليفولو انت وشنو تعمل باهي من بعد هو بطبيعه الامر هنا اوني سور دو كليليس دونك لهنا ديماراج افيك بوطون فوالا دونك هوب خدينا باهي تري بيان كليماتيزاسيون بيزون تسمع الزون محليه شو كاليتي نتاع الفلوس حق نحطو شويه برشا باش طالعوا هكا باهي دونك كليماتيزاسيون بيزون كاليتي دي بوطون معناتها حلوه برشا وباش تطفيه هذا بوطون تحبه صبري اللي هو تنجم تطفيه كومبليتمون كي تنزل اما اوف معناها هاكا كتب لك اوف وين تطفي باش تعرفوا اللي هو اوف راهو عندي الاوف فوالا بعد بالنسبه نمشيو باش نوريو البارتي اللي فيها الفولون وكل فولون اللي عجبنا فيه فازه حلوه برشا اللي هو غارق وصغرون ومي بلا هوني دونك ما يقلقش الساقين في الدخول والخروج باغ كونتر معناتها il est très moderne باغ كونتر التالي لي كونتور رجعنا 5 سنين 6 سنين 8 سنين التالي معناتها احنا غطاو في الاس لاين كوميم معناها بارابور سورتو لو بري والكونفيغ بيان سور فما سوم يحكم فيك اللي تتعطون فما دي زاتونت افيك ان بري فما دي زاتونت سورتو من غير ما نخرجوا للكونكورونس نقعدوا في الجروب نقعدوا في الجروب تلقوا الفويت باش تولي فيرتوال ليون وجارتهم معناها اسمها مش سكالا وعندك الكاميك زاد الكاميك فيها ما فيها كان كاريمون فيرتوال معناها سي توت ان تروك لي كومودو حاجه اودي كيف غادي ريغولاتور دو فيتيس ونيفو هذه تعجبني البي حتى في مرسيدس موجوده البي اللي موجوده هنا نتاع البوزيسيون تاع خاطر كي تحط كلينيوتون وتسكت الكهرباء يقعد البارتي اليسار كلها تشعل ولا اليمين الكل تشعل انت وين واقف معناها اكزاكتومون هذوما تري سامبل في الاستعمال معناها حاجه اي هذوما ايزون في ليغ بروف ديجا معناتها شفناهم قبل حاجه باهيه برشا الكاليتي نتاعهم خلينا نطلعوا لهنا شوي باش نوريو حاجه انت ما وقتاش سي مودرن لا بوردرليس معناها حلو على الاخر هما من الاولانيين اللي لون ديموكراتيزي في الكل معناها فما حاجات فين وفيها اللي يفكروك اللي انت في بريميوم
بعد تفكر ثم حاجات ناقصين بعد يرجعوا الحاجات الناقصين لك هي سي ديزيكيبمون اللي احنا زاد نفهموا شويه الكونسيسيونير اللي ما يحبش يوصلها ان سيغتان بري تولي معناتها تولي اوغ تدخل في كاتيجوري اخرى معناتها الشوفوش عباد اخرين اكزاكتومون. من بعد بريتو هما تو في البريميوم تنجم تكونفيغوري انت كهرباء تحب عليها معناها ريالمون. هنا زاد نشوفوا لا تكنولوجي او نيفو دي ليد يمين ويسار كهرباء كلها ليد دونك بارونتيز شفنا حتى انبوب اللي حبيت نقول عليه انا توا في هنا قبيله انا مبرمش يا اخي ريت ثم البوتونات هذوما اللي هما هاو هنا شعل لنا الضوء وكل شيء معناها سيبوزي لاباس كل يا اخي انا ما نعرفش شنو نعمل هكايا يا اخي عملت هكايا مسيت هذايا يا اخي شعل بربيش فهمت معناها انت اختي هذوما تقول نورمالمون مادام فما بوتون سيكو موش تكتيل صحيت شو مدخلنا في التكتيل تو اما هو في اللومب دو ليكتور خليك الزوز فهمت خاطر اللومب دو ليكتور هذا خاطر تاع الجلوبال فهمت وهنا بطبيعه الامر فيها توا بانوراميك احنا حكينا عليه وكل شيء الحاجه اللي فيه اللي هو هنا سا نو رابيل ان بو لا بولو شو مش مانيوال مش الكتريك هذا مانيوال الفيلوم مانيوال اما يظل خير يظل انا رايي مانيوال خير من اللي يكون الحق شو محلى هذا زعما ليه خاطر الارز اذا كان باش تولي هي زادت تفركس غابيدمون باش تسكروا على الشمس لاحظنا انه هل قاعد ولا اي حاجه يعمل لك نجم يعمل حتى اللي تالي نجم يدزو هي ما زعما دي خمت في غابيدمون ولا خمت في كو والله بون في هذايا ما نتصورش خمت كو معناها اما سينون بعديك هنا انت تقول لي خاطر نورمال كي تحل لازم يتحل كل مع بعض هكا ولا سي سا اي بون فيها وعليها وكل بطبيعه الامر اللي امبولسيون في الحالات الكل مالا توا نمشيو خويا حقا نسينا حاجه حكيناها التالي وهي موجوده القدام عندنا هذا سي غار في نطاق كهرباء الوغ لا انا يظل لي اول مره نشوف انه الزوز القدامين عندهم بيغ كو سا الكوندكتور عنده اي شقدك الكوندكتور اللي هو نورمالمون يده اليسار في الفولون عنده والباساجير غير ما عندوش فوالا دونك نقولوا اللي هي سياره عائليه تاع البيتيت فامي لازمنا نمشيو للودي ونحكيو معاهم اما انا نقول اللي هي معموله للولاد الصغار التالي ولا بوغ ان كوبل اللي ما يحبش يودي كبيره برشا كبار وقدام فوالا ولادهم الكل قدام مش دالي برا نمشيو نعملوا ليسي سيغ روت باش نكملوا نحكيو مع الموتوريزاسيون جديده والاجواء هذوكم الكل ا تو سويت